قديم الزمان الاساتذه الكبار ديال الرقص رجاله، دونك سي tout à fait normal pour moi. ما نعرفوا كيفاش درتي الفلوس والفيلا عافاك. كتعرفوا شي حاجه سميتها لا موتيفاسيون الخدمه وتماره. الواحد الناس اللي كيكونوا باغ اكزومبل، انا نعطيكم مثال بغيتو تعرفوا، واخا ما دايراش شي فلوس زعما ماشي شي، دي فوا عندي دي فوا ما عنديش، دي فوا مزيره دي فوا ما مزيراش، دي فوا نقدر نسافر بوندون شهرين، دي فوا ما نقدرش نسافر بوندون 3 شهور. سا ديبون دو طو د الخدمه. اون توكا ملي كيكونوا، نعطيكم مثال، نورمالمون في كازا بالليل كيفاش كدوز الخدمه، كاينين بليزيور ريستورون، كنهضر على لي ريستورون يعني كيسالوا في وحده الصباح كيكون فيهم العشاء وكتكون فيهم الراقصه. كاين في اوتيل شيراتون، اوتيل فرح، اوتيل فال دونفا، اوتيل ايدو اونفا، اوتيل ارت بالاسين سبا، هادو محلات كاملين فيهم دي ريستورون وكيبغيو تكون راقصه او جوج راقصات. كتكون النمره الاولى مع 8:30 الليل والنمره الثانيه مع 11:30 الليل. داكوغ. خاصكم تعرفوا بان الراقصات ما كاينينش بزاف في المغرب، محسوبين على رؤوس الاصابع. داكوغ. دونك انا ملي بديت الخدمه مع واحد 4 البنات كنعرفهم، حنا كنا معروفه تجي واحد 10 سنين. اش كنديروا في الخدمه؟ مثلا كتبداي في تسعود في اوتيل فرح، نقولوا 8:30 اوتيل فرح. 9:15 كتكوني في شيراتون، اوتيل شيراتون. 9:15 ل10:30 كنشطح في حياه ريجنسي. كنسالي 10:30 حياه ريجنسي، لا 10:30 لا، كنطلع لعين دياب اوتيل فال دونفون. كنعاود نرجع لحياه ريجنسي مع 11. يعني الواحد الا بغى يكسب اون بو توجور فيغ ميو، اون ا توس لو شوا. كان ممكن نحبس في محل ولا جوج ونجلس نتكمش. انا الا باغا نسافر ولا باغا نعيش وباغا نرتاح فينانسيغمون، غنضرب تمام، غنخدم هنا وهنا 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 وهنا. نسالي مع الوحده الصباح للجوج، انا راه دوشت ودهنت لحمي بلا كريم وقريت 7 الصباحي ديال شي كتاب وكنتفرج في شي حاجه باش ننعس. كيف كنقول لكم اون بو توجور ترافايي بلوس. وي كنفيق الصباح مدقدقه، كنفيق الصباح فاتيغي، مي سي كوم سا، سي بارتو كوم سا دون تو لي ميتيي. C'est fatigant. Tu veux avancer, tu travailles plus. Tu veux stagner, tu travailles comme tu as l'habitude de faire. ما لقيتيش بنتي الراجل اللي يسكنك، ولا يسكتك، دايره اللي يسكتك. خويا اولا كاين بزاف د الخشيبات، كاين بزاف ديال المناظر الرجال، ولكن بينو وبين الرجوله بزاف. وهذا الراجل باش يسكتني عنده نيفو كبير، مرة بحال. Un petit avis sur l'immigration au Canada. Vas-y, سيري. N'y réfléchis pas 2 fois. سيري قفدي على دراعك وسيري تخدمي. بغيت نقول لكم مثلا دابا غتقولوا هذا الشطيح، ما كملتش لكم. ملي كنسالي مع الوحده وجوج كنكون نعست. الصباح كيكون عندي كور مع 10 الصباح، كنمشي لي صال دو سبور، كناخذ 150 درهم دو لور. بديت ب 150 درهم للساعه كنعطي لو كور. من بعد بيان سور كنخدم هنا، كنخدم من 10 ل 11 11 12 كنمشي للاصال الاخرى كندير فيها لي كور. كتوصل 4 د العشيه كنمشي ندير كور هنا في لو باشا، هنا في تايتي. ما خليت فين خدمت وضربت تمام، راه عرقت. ركابيه كيضروني جوسكو جور دوجوردي. ماشي نفوح عليكم ولا شي حاجه، كنقول للبنات اللي كيقول لك ما عرفت ما ندير، ضربي تمام راه خدمي كيفاش بغيتي. تو توفخير ولا بني انا عندي 2 في بناتي كنبغيو يلبسوا مزيان. الوالد الله يرحمه كان كيدور ويحفن، مي سي با اسي. وكنبغي نخدم نجيبهم بعرق كتافي وبعرق رجليا. وي باسكو سي ان ميتي كو جيم. انا عطيتكم دابا واحد الفقره من حياتي اللي عمري ما عاودتها كومون سا سباس. كنسالي الكوغ الاخراني مع 8 الليل، عرفتو فين؟ في ميرسولتون. كنسالي مع 9 الليل في ميرسولتون، في لاصال اللي حدا سينما لينكس. كنسالي من تما كنمشي كنجري لبالمي. كنت واحد الوقيته رجعت سكنت مع مي بارون، كان ما كيلبس الكسوه وانا عرقانه. كنقول الا دوشت غنبرد، خاصني نبقى سخونه. نلبس الكسوه ندير فوق منها المونطو ونلبس لي بوط. مازال ما كانش عندي الطوموبيل، كنشد الطاكسي، لقى الطاكسي خدام معايا كيتسناني. مشيت بدات الليله ديالي، انا هنا انا هنا انا هنا انا هنا. بون على حسب، دي فوا كنكون في هذيك لاصال، دي فوا كنسالي مع 9، دي فوا نسيت. اون توكا لا جو سي كنت كنسالي مع 9. بغيف
اه، على اللي كيضرب هاد التمارين غيبقى ليه الوقت يمشي يدير الدعاره. بالنسبه للناس اللي كيسحب لهم الراقصات كيديروا عاره، كاين اللي كيدير وكاين اللي ما كيديرش. ظهر الله اللي كدوز النهار هكا 6 ايام في السيمانه، ونهار الحد كاين واحد دو ريستورون معليش الحق نحبس فيهم. خاصني نطلب شي بنت من البنات اللي كانوا خدامين معايا، كان داير كنسلم عليهم اللي كانوا كيتفرجوا فيا باش ترونبلاسي، وكنسمح في ديك الخلاص ديال ديك الليله. باسكو فهاد الوقت خدمتي كتخلصي، ما خدمتيش ما كتخلصيش. حنا كنقيدوا في الكارني ديالنا والجيرو كيقيد في الكارني ديالو. كتوصل لا فان دو موا كتمشي كتبوانتي معاه شحال خدمتي، شد رزقك، شكرا شكرا. حتى حاجه ما سهله، كذب عليكم الكذاب. ما يوف ضروري الصبر على خيانه في الشهر الاول ديال الزواج حبيبه. هذا في شهر خانك غيعاود يخونك وغيعاود يخونك، يعني ما صبرش فهمتي. ما مثلش واحد شويه الفيلم شنطه ما تعوليش. فدوى كانت واعره وي، دايوغ رومبلاسي حتى سخفت فدوى. واش نقول لكم والله العظيم، راه اون غيان سون غيان. ما يمكنش توصلي لشي حاجه وما تضربيش عليها تماره. سا كوب ترو سيريو بلاتي نشوف. ما عرفتش علاش. ان توكا ما سور ما كايناش اللي كنت عوالة ندير لكم معاها لو لايف. عندنا خاصكم التقاعد والتغطيه الصحيه. انا دايره لاسيغونس ديالي مع البنكه ديالي. واخا كاينه واحد لا ميتويل كيديروها التعاضد ديال الفنانين ونتخيل كوم سا كاينه، مي ما مخرطاش فيها حيت دايره لاسيغونس مع لا بنك. سادي يا اختي، بوسي ليا يا راه حبيبه. جيهان في موان غرو بيزو يا يارا. توحشتكم يا اخي. تو ملي تجي لكازا عيطي ليا طونك شويه انكور لا سور بلاص. لو جاردان، ان جاردان سور لو توا، هي سميت احسن بارفان كيسباني. وي عيطي لي انت، انا دايره لايف. فدوى فينا هي فدوى كتشطح دابا في مراكش. شفتها هادي واحد 6 شهور، ما عاودش شفتها دوبي 6 موا. شفتها كتشطح في لو ريستورون فوغو دي تشاو، مي جو لي با غوف. ما هي كان ولدك ميتلي تقبليه بصراحه، اكيد غنقبل ولدي. مي زعما ما فيهاش شك، ممكن بنتي تخرج ليا ليزبيان بوتيتر. فين هو المشكل؟ شنو غنجري عليها ولا نسلخها ولا شنو؟ دوك الوليدات عطاهم لي صدر ربي، نحمد ربي ونشكرهم كيف ما خرجوا. انا غندير اللي عليا، ويقراو في احسن المدارس ويسافروا ونتهلا فيهم. ابخي الميولات ديالهم ما نقدرش نتحكم فيهم. كيسحب لنا كنولدوا الدراري بحال الوالدين ديالنا، كيسحب لهم كيولدونا باش يتحكموا فينا حتى الممات. نو، الوالدين كيربيو كيحطوك في الطريق. ابخي سي اتوا دو شوازير. بحال بناتي سي عايل دو شوازير. ملي غيديروا 18 و 20 عام ونعرفهم تقادوا، كيعرفوا الاحترام ويعرفوا لو بيان من لو مال، يدبروا راسهم في حياتهم.